ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام وعلم التوحيد وأمر بالإسلام. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أيها المصلون الكرام، واعلموا أن هذا الشهر اسمه ذو الحج. اليوم يوم النحر ويوم العرفات. قال الله تعالى عز وجل في سورة الصفات: وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين ربي هب لي من الصالحين. وبشرناه بغلام حليم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما عمل ابن آدم من عمل يوم النحر عبد الله من إهلاك الدم، وإنه ليأتي يوم القيامة بقرونها وأسعارها وأضلافها، وإن الدم ليخر من الله بمكان قبل أن يقع في الأرض فطيبوا بها نفسا. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أيضا: ما وجد ساعة لأن يضحي فلم يضح فلا يحضر مصلانا. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين وبشر المحسنين وبشر المحسنين.